وافتتاح عندنا واعر. حنا عندنا كره القدم، حنا اخباركم مشينا للكاس ديالهم، هما نديو ونجيبوه. لان الافتتاح اللي داروا افتتاح لا يمت الرياضة بصله، افتتاح كيدعو للعنصرية وكيدعو لكل ما هو بعيد عن الاخلاق الرياضيه. الافتتاح ديالنا حنا كيتقارن مع الافتتاح ديال المونديال قطر، كاس العالم، والحمد لله. واخا هما ساءوا لينا وسبونا وعايرونا، وحنا ما عمرنا غنوصلوا لذاك ال niveau ديالهم، واخا هما خوتنا وكنبقاو ديما خاوه خاوه. حشومة وعيب وعار ان نشوفوا الجمهور الجزائري كيهتف بهتافات كتدعو للتفرقه. حنا غنباد هما ساءوا لينا وحنا الحمد لله غادي نحسنوا ليهم. اوا والله الا كنتحبر. سول الدري، قلت لي خويا حتى في الافتتاح نيت راه خيال علمي، عاد هما بغا يتضاربوا معانا. حشومه، حنا واعرين عليهم في اي حاجه، الحضاره، في اي حاجه. انا بغا يديروا معنا اصلا راه عندنا بطاطا 160 ريال، واخا غاليه، واخا زايدين علينا، بطاطا غالية 160، باقي نقصوا منهم، هما راه ما عندهمش. انا ال message اللي غنوصل للجزائريين، ولاد الشعب الجزائريين، هو يحاولوا يتفاداو الصحافة ديالهم، لانهم كيخلقوا الفتنة بين الشعب الجزائري والشعب المغربي. عندنا جمهور ديال الرجاء الوداد مشاو لطنجه وشجعوا الاهلي، باش عرفنا قلبنا زوين، شجعنا الاهلي، شجعنا مصر. وكون كان شي فريق كيمثل الجزائر غنساندوهم وغنشجعوهم وغنهتفوا ليهم، terrain غيعمر، وغنهتفوا لجميع الفرق الجزائريه. وحنا ما كنبادلوش الاساءة بالاساءه، حنا كنبادلوا الاساءة بالخير وبالمعروف وبالاحسان وبالعفو. هما راه عندهم الشعب ديالهم زوين درويش، هادوك الرجال ديالهم شفاره. ولكن انا كنعذر الشعب الجزائري لانه شعب ضحية ديال الاعلام ديالو. ما كيدخلوا عندنا هنا كنتخداو لهم حوايج، كيعرضوا علينا، كيجيبوا لنا التمر تبارك الله، ولكن هما ما خلاوهمش. حنا راه بيننا وبينهم زوينين، هما ما بغاش يتصالحوا معانا. حنا بغينا الصلح معاهم. يحاولوا يخليو السياسة بوحدها والشعوب تبقى بوحدها، وحنا الحمد لله الجزائريين كاملين مرحب بهم في المغرب من طنجه للقويره. محمد السادس كيقول بغينا الصلح معاهم، ولكن هما ما بغاوش. حنا راه واعرين عليهم في اي حاجه، في اي حاجه. تحية للشعوب العربية كامله، ومن هذا المنبر فريق الاهلي حتى هو كنشجعوه، ومصر دولة عظيمه. يعني حنا اننا قلبا وقالبا مع فريق الاهلي المصري، وكنتمناو انه يبقاو في النهاية ان شاء الله فريق الوداد البيضاوي وفريق الاهلي، وتكون احتفالية عربية خالصة ان شاء الله. وهذه رسالة للاخوة الاشقاء انهم يكفوا على الاساءة وانهم يبادلون الحب ويبادلون الاخوه، وحنا راه مسلمين وعرب. الحمد لله كنبقاو مغاربة والجزائريين خوتنا حتى هما، كنبقاو خاوه خاوه، والحمد لله ومرحبا بالجميع. كيبقاو خوتنا الجزائريين، ولا اله الا الله محمد رسول الله هي اللي كتجمع بيناتنا. عاش محمد السادس، عاش الاسرة العلويه، والصحراء مغربيه، ما يقولوا حتى حاجة فيها، الصحراء ديالنا. والسلام عليكم، والزن 4، bye bye.